لكني مرتد يبحث هم كده يحكم بيقرب وانا كان عم يتصورون 1000 مليون قاسي نص ساعة قاسي نص ساعة قاسي هذا إلى شهادة قاسية كده قاسي ذاك الصفدار كان ينشر كنيسة ولاش قاسي تنضبط ضبط وكده قاسي قال صالح هذا ما كان الناس بيسكت قاسي نسمع قارن ذاك مثلا نكي ما موت غير لك ريوغن هي تنظر مغوصة هي تنظر ما نختص يموت هذا هي يموت نظرن تلاقيه حاطة لنا القاسي هذيك نظر روح عندي سباري فاقا ما نتموت نسن شو بيسكاست توجوزين نقين واس ما طفنا بعض نتقاسم يموت علاش هاد فرح شنو قال انت وين تخلي يموت وين يروج يعاود يسن انت تمول لك شمول يطرح تسباري منو يضرب منو ديرو من لا ميم شوز فينا 57 شهر صغار بن ديالنا الكبار المجاهدين الطفل أمريكا دي يجوه دنا الشيخ معاذ عليه السنون طفل لا نحبس بوينتن نيقا الطفل كان يعني فراني أسيدا نيقا الطفل يقولون ذاك نيقا بوينتن ركايات الشيخ معاذ عليه السنون بوينتن بينا ركايات تفريزون قبدي يتجدى الشيخ مهند السعد السحنون لان وراون سنارة الساقية المجرة الزوجة سنارة ضيط غراست نقول لك غاليس عن زوجة لله على الساق لله نعم الإخوان هذا كلامي كذا موت الله تفرقه هذا يقول قبلي والشيخ مهند السعيد يقول تقول كلاس إنسان قلت الكيان يمي بضار بينا الكيان الحبس يتساعدي يرضافو الجنيسي يونو بيدي بلاد يونو جنيسي الناس مازو مرة يسروا الناس مرة كسنوا هكاوير يرضافو على الناس جدة مي لا هي يفكر 4000 يمكن 4000 نادرة غوريش يعتبرت غير إخواني كانوا الأشياء الناس يقلان في عقلين يضرب 4000 باش يسروج ما الإخوان ذا قديم من جمعان أريه من كت جنرال مول القبائل كل يوم أريه كل يوم ذا يفكر الصوضر جمعان 4000 ميوي زمرنا تياو هذا هو اللي زمرنا تياو هذا الملكين وقال إن دانا واك دانا فرنسا يكرد وينان يميقان الشيخ مهند صالح الشيخ تدخل نغيجوها وإذا نتسمى يصدر الجهاجي أماكن قاسية في الدفاع الفاني للبرشي لنسك أنا خمي يصدر نسك خمي تعمروش نغيبا ينقزر نتسمى الشيخ تدخل حقنا الصالح نتسمى البحرية تدخل نسيدي أحيان هنا ويستنى كان يوم كان راح يخبر الطالب في مارس يبقى 4000 في التواس تفضل الكيان إبراهيم يمجر الشيخ مهنداريا يعني يسطر 4000 يفكاسلت في الورد الشيخ مهنداريا يقيم بيننا يعدد وقنيزينيا الناس 4000 ناس هي يتنالين الرضا سوري جيبويت أرميد جدا طالبنا جدا أي سرسي أساسا فرا كيف الفرا الناس نفرا لقيت طلب غد
بدي صبر جدا قدمي مرسينا غربك يقيم مكان يعاش ديد يكتب الطابرات هذا جيني الإخوان هاتري الصوضة بالخير وعلى خير هذا جيني بصحك إني ما هذا كنا ربي تنصوتي وإلى قد روحي يعني وغالبا نقول لا يبقى هذا ستيني يساعد يحموجا السعيد يحموجا تسعد حاجة يدي وينطري خاطي فرني ذا خاطر ذا خوي ذاتي صحان ذاتي صحان كلش هستينا غاتيني يساعد يحموجا تسالة يجرب في إبراك يومنيك إنسان يدي يوصل هذا دا قلنا الناس يحاج ساعة تسحبوا تنطلي ساعة المكان الشيخ موان دواعي يصل البروفيت يحوجه الدواعي تنطلي الشيخ موان دواعي يديني قموت سنسا سنطلي يدي ننطلي دا قلني روميا اسميني فاديا أفاقر واتس فاديا اتبعنا في ديال البحث تنسل ارميد الشيخ مهندس صالح نزل نسا نروح انا ترى الكيا يا راغب صلاة ميني صلاة راي يا راغب ترى الجنال يروح يفضل الناس يبارك تروح للكيا في ناس تروح للكيا يفهم بلي دلباك تزيد ايش تخدم الحكاية شو كيبوين البيت لا شو يبوين البيت بوي راس كان يدق الاخوان جمع عندي صورتي انا بوي راس الشيخ ما عنده عليه غير بيت شو يريد هذا هو من استاذني ولا ذاك رجلي وقال يبغى ما في ذنب دكتور يخدم فرنسا غير قزله خدمنا داوي ولاش لا الناس تقدر يعني توقعنا المعنى كيف كدعوة يجي تقدر فرنسا إنه تقدر لا إنه ما يلدن بين الجنية هذا سعيوذة سعيوذة هذا السبب الناس بريضة الناس البيرون ولا الحاكم اللي دقيقة كيف وانا تروح على ذاك على خط التصفير السمراء شد الكتاب وليس السمراء هنا فاش السمراء السمراء غير يتقلب كان فيها وين بصح كان الشيخ نينزيك صحان ويدار يا رومين ويدورانا في الناس هنا غادي يقول البشار انا غادي يقول القايم خاطر كان الشيخ الجامع ته وكني يعني إظهران الجهة دقين 1871 تبويد أما كنت إن الشيخ مهندس الحسين الخسارة ما يجدني ثم تدبر الفايدة سنة كل خارجة نيسانة كثيرة هنا كروايات كملنا سنة تيرون هيكوي الشيخ حدا بوين ترتربيو دار الميليتير بوين تلحبس قسنطينة اسمي ساعتين يشترى ساعتين تتربيو دار الميليتير ديك قسنطينة شو راك الخدمة يا إنا خدمنا ثم بدينا نساعدنا هاي أنا نسوي هنا في أيام تاكس تكون دانت 5 سنين الحبس ايش حتى الناس بدون ثاني يكون دينا 5 سنين هذا شوف يوجد زيرو فور ولاش هناك مجرية 5 أيام هذا الفور هنا قاسر ولا يروي القسم غير ولا غمور المجرية 5 أيام 5 سنين كمالتهم 5 سنين سطح مرة 5 سنين كانوا ترى مجرية 5 أيام أو نيم يبارك وهمنا كجرايا 50 صفي ترويهم كلا يروي ألو قرن زاني دوق بجاد بمحمد سروي ما
نصبر نوش 5 أيام من بلاد أوروبا. أيوة 5 أيام أطري كيف تكون دانا 5 سنين يبطل لها في أوروبا نضربت إلى وزكاز داخل الحبس الساعة. إذا قطع وكاد لي الدولة ما غتكسن السيان. وين السينات كسن غساني زلنا في دارنا الزاويات. ثاني إذا الساقينين يطلعوا زكاز هنا. سنتنا. إذا ما قلتين تشوف ندير شيء. نعطيك الصحة العظيم. ساعة كده اسمي الخميس فوا نجمع سلسة أسوسياسيون باش نكتب التاريخ حق 1971 1992 ومن بعد من دهر الور نحكد نكون هيا جدني راكع فوالا نحكد شوية الور كنت تبدا أننا نكون ساعة قاسية حتى تبدا دي كان قامهم ساعة قاسية أرجع ولا دابور الناس إذا قد تستعمل أي لي والشطر يلدان أغديني أم كاملين أغديني ذا شوت وولاكي نتقاسية كاسك صافي دير مزيغ وولاكي قاسية هذا خطر ولاش تمور في غاط روحه محسوب ولاش تدر في غاط روح الصفارة نتقاسية ولاش ستمو أمازيغ يسفرنا لك شي حاجة وفسينا راه يندار وتنسينا كل دارا قارنا غاف قاسية مئة قاسية كيني ولاش عندها ولاش يعني نسم شافانا راه الكتب ماشي ذات مثل هم كان ميدي من غشوت الميدي من مشاع يسمى كينا قاسية تمور تغير العشرة تبضل تمور تغير تبضل يمزيغن سيرين ديك القاسي هذا نرزق وين حرش نعطي ديال هم كان ميزه شو هو اللي قاسي كاش كتاب ديال هم ميزه اللي كنت درت انا قاسيه ولاش تموت اللقبه اللي غتروحوا ما تكش ما درت لكن قاسي مياه قاسي تندار البلاد ايزون ديسباريو ما بان غنتني روميات نكيموين المسؤول لا فيدراسيون الفرنسية فعلا سميت تروحون غال الجماعة ديالنا إنه فين قلت الفاميليا نسني تبنزر إنه هناني نكون قاسية قلت ندار البلاد لا يقدر يسوفون لي ديك سنة تونس باش ميرو السياق كل إلا ني قاد كيسديز نكون قاسية نعاود يسن سي بوسيبل خاطر ما تبانو ناس قاسيين يبان تمدار البلاد هكا نغيرو كون داني تغافغان أنا تراوي ذاك نياس سني بيان سور إنا داطاني توريت إنا روح ندير لارمي نيرونيان كيزمن دي قواون كيزمن دي تزلر الصوان مع بولدا هاد ماكش من غانا حمي صبت هذا الكتاب خاطر زو سعينا للقواني صار تروح السين وسعينا للقواني روميان 1971 الارمين سنت الرز ولاش القضايا القضاء كان لي رافور دكوين الذاكيني ولا نكونين لو كان المجاهدين اللي كثنين يسعن المعلقات نهنين الجرمان هذه هنا الجرمان أي مرة تفرم فرنسا غير تاغيد سدو تاغيد أقدر نكون دهاسين سياقية في الوسينان وقسجة تيران برما ناس ميس يخدم الشروط في فرنسا إنها غتفكم 3 مليار أنور 3 مليار يصور دين أنور باش نفغيت مورثنوين وانا وين لرزا شورايد معلش أكون كيبين أكيبين كيبين كاسا ونتكسر لانسير كلمة في باريس يومي قبل الخلاص بان اشتاقيني من 3 مليار قبل نسمح الله هذا صلورين ولا ما الترتيب الجيري هذا جماعة تموت النيغة خير تخلص الغرامة النيغة خير ولا ما الترتيب تموت الجيري سمحني نصيحي لفظ صلورين مفرد
تسمى بحال نرجع لوري وخلصت 300 نور هذا يعجب الو ريكوبيري وداينا في الجزائر كان انسان شي في فرنسا اذا سي سمت كان يميري سمت كان لا ناسيوناليتي فرنساز يبو ذايل وخرنا غيمير جانا هو ذايل وانا قلت لنا في نزيد سيتويان الجيريان يبو ذايل سي تو ياكل في كان كنشين نعاون من فرنسا كاس ناسيوناليتي فرنسيز تاخرنا غيمير راك تسقساني كيما اسمد يروحن قصير يروح نتا سيفاسي ايش كيما تبغى نروسي فينا نقول داو الساحه ايش عندنا قبيله ولا دونك كدروح نغور هذا قال صح غير صح اسمي نروح انا كني غاكي اسمي تبغى نربو هير وخرا ندي واسي نفني السنه تامور سماو يكش من تغالبر طخن دي واسي صافي جاثر شنو يبان لا خاطر ندير يبان جاثر نسى هاتي التبع جاثر يتبعني رومين جاثر كواسي لا كافاليري نفرو يعود ونتبع أول ما يدبر نعرفو بهير تدافع جاثر يبان لا نفني السنه تامور السنه بريد وليند بريد تيزي تاكا دايركت تروح ندير الصيد يدي السوف انا كاين ويزكاس وليند سينا غادوي بو يسفل عاد ندوى حيطوسن كنزل ندار ذا سنة تامور خاطر عنو ندير قبايل حتى الولاد كتسلي كان غطاشين مساكين جوستمون كيما تدار هنايا دابر اللي كيبان هو الصديق ايه انت عمي دينا كوين ديريكت شفنا دراسه انت شفتي كتوت يخدم باكن ذاتي يدار ذاتي خيف ذا توصل انا خاطر يمد بلوغ ذا كاينين فري غير ما تستدر يفدر شي حيت توصل هذه غير الناس فيك جهد هذا كتب جهد كلام دار بوز كان بوز الناس تاسي موزرا اللي باو كورة خاطر فرنسا واش نتخدم ما التاريخيات قاسية وندير لا تسدر فرنسا يدير رابورين تسدر قال دانيت ميم يلقى بريد اكيد الا كان باش تدرنا الصراحة الى رابور نسني روميان جامي تدرنا غير تصنمرو وخافي تيدا نتايا نمرو 4 سمعنا لا بيست نمرو 4 سمعنا كاين لا بيست نمرو 4 دا صالح غير يدانا سي اسم جامي انا خاطر تسمع العدو العدو مش خدم غير التاريخ تيدرا تدر انت تدرني حركيه دي ولكن طن فلاسن ابوري 61 طاوين الطاروس ديال يدم لا يدير القهوه نغدا يوالي شاكين من الناس دوري خزانه اكثر غاني الوقتيس من اذا تعرفنا تقاسم السيمنا راه نظرينا يعني قارنك اسمها كنا التوريث ذا بالذات قارنك كونكور راسي باي برد واتش الصراحه جست ما شفت ما شفت اسمنا خمنا كونفيرونس ديالنا طلع عليه فوزنا هذاك دا وانا ايه فوزن لا كيستيون من عند يهضر الرومان دا كاين يهضر سمحي كذا العربي دا كاين جوبونس يعني توري اسمي كتبوز هذاك جوبونس با لور سوجي يدير ما كاين التاريخ بدر ils étaient hors sujet شغل hors sujet بغانا تجبدن ندغل الجهاد ذبو بغدا بغانا تجبدن 56 57 كاين عدد ماشي تسينا تسينا إيمانيس فين يعدد الشيخ بو بغدا داكي تسيدت ميس الشيخ بو بغدا ماشي الشيخ بو بغدا ذم ميس خاطر الشيخ بو بغدا غير يموت ويحذر راه ميس الشيخ بو بغدا مثلا بغانا تتخلطان هذا الجهاد الوقت النية من 56 57 ينوزر نتيجر نغنك شريطا سوف عند 89 ألف بخطية نتيجر سي تاكسي دابرينا كنا نقري دوكيمان من ضريرا كنيكات يسون بازير تياخذ مني إذا عرش أتنوك حل 10 دورون يتنوك حل رفضتان كحل دونك تيجر شحال من كحل سان زمانات ديترمينيون طالي 89 ميل pour Saint-Georges, sort de semaine 89 000, la raison de 50 francs de fusil. نعرفش اني مدنا ودن دارا كان يلا مستني يدخل من كنيكات. Je suis sûr et certain الكلشي اللي ما نسمي ما في البحث نيرومين راه هي راه وين من الوكا حرشت ما في راه من كليا. مور سبب 159 000 لا عرشت هي راه. مي غاد لا نعرفش يقدر كنا في راه. ايه
هذا هو ذاك اللي ناس اللي بغانا أتى يسوف الأرمي في فرنسا أرمي الساحل في 56 1957 بغا ذوك من الأغنية ما يتصور اللي تركوا فرنسا كيفين ثابوذا وكيفين أرسلنا الخميس يقعد يروح نتماجي نميتنا يديفوكم من هنا تعزيز المزكة صوبا دمجر نمير دويت مثلا نسم ديما يسوق الخميس 1857 71 خاطيك تتفضل البطيء والعسكر تتفضل ماشي سيدي كور دار ما يديروها نهار كما دير نكون نهضر في 1871